أكدت مصادر مطلعة أن 4 شبان بحرينيين مطاردين على خلفية قضايا سياسية قضوا بعد استهداف زورقهم برصاص الحي في المياه الدولية. المصادر بيّنت أن جثث الشبان انتشلت بالقرب من المياه الإقليمية الإيرانية بعدما دفعهم الموج لمنطقة بوشهر، مشيرة إلى أن الزورق عثر عليه وقد أصيب بنحو 30 إطلاقة نارية، ولا توجد أي معلومات عن إصابة الشبان بسبب بقاء الجثث في المياه لأكثر من أسبوع. هذا وسارعت وزارة الداخلية البحرينية إلى نفي ضلوعها في استهداف الشبان ال4 عبر صحيفة تابعة للديوان الملكي.